بسم الله الرحمن الرحيم. في هذه الحصة سنتطرق إلى الدوال الأصلية لدالة مستمرة. نبدأ أولا بالتعريف. F دالة مستمرة على المجال E، معناها نبحث إلا على دوال أصلية كدوال مستمرة على المجال. نقول أن F دالة أصلية للدالة F على المجال E وين دالة مستمرة إذا كان من أجل كل X من E F فتحة ل X يساوي F صغيرة ل X، F كبيرة فتحة ل X يساوي F صغيرة ل X. معناها لو كان نشتق الدالة الأصلية لازم نوجد دالتين، وراح نشوفوا بالطبع أمثلة على هذا. أمثلة. المثال الأول: أثبت أن الدالة F المعرفة على المجال واحد زائد لا نهاية ب F ل X تساوي الآن X ناقص واحد، أو تساوي F كبيرة ل X تساوي واحد زائد الآن X ناقص واحد، هي دالة أصلية للدالة F صغيرة المعرفة على المجال واحد زائد لا نهاية ب F ل X تساوي واحد على X ناقص واحد على X ناقص واحد. أثبت أن الدالة F كبيرة معرفة على المجال واحد زائد ما لا نهاية ب F ل X تساوي واحد زائد لا X ناقص واحد، هي دالة أصلية للدالة F المعرفة على المجال واحد زائد ما لا نهاية ب F ل X يساوي واحد على X ناقص واحد. للبرهان على أن F كبيرة هي دالة صغيرة، هي دالة أصلية للدالة F صغيرة، نستعمل التعريف نبين أنه من أجل كل X ينتمي للمجال واحد زائد ما لا نهاية مشتقة F كبيرة تساوي F صغيرة، مشتقة F كبيرة تساوي F صغيرة. إذا حنا واش راح نديرو هنا؟ بالطبع راح نتأكدوا من أن الدالة F مستمرة، وهي دالة مستمرة لأنها دالة ناطقة معرفة على المجال واحد زائد ما لا نهاية. إذا F مستمرة على المجال واحد زائد ما لا نهاية، هذا معناه أنها تقبل دالة أصلية، وراح نحسب من أجل كل X ينتمي إلى المجال واحد زائد ما لا نهاية نحسب مشتقة الدالة F كبيرة. إذا F فتحة ل X تساوي مشتق واحد بالطبع هو صفر، مشتق لوغاريتم U يساوي U فتحة على U فتحة على U. راح نطبقوها. ما هو مشتق X ناقص واحد؟ U تاعنا هو X ناقص واحد. ما هو مشتق X ناقص واحد؟ هو واحد على U اللي هو X ناقص واحد نفسه. دونك واحد على X ناقص واحد ويساوي بالطبع F ل X. إذا واش راح نستنتجو؟ إذا F كبيرة دالة أصلية للدالة F صغيرة على المجال واحد زائد لا نهاية. ملاحظة: لو كان بدنا الدالة G قلنا وبين أن
جي، أن الدالة جي المعرفة دائما على المجال واحد زائد ما لا نهاية بي جي إكس تساوي 5 زائد أو ناقص 5 زائد الآن إكس ناقص 1 ناقص 5 زائد الآن إكس ناقص 1 هي دالة أصلية، هي أيضا دالة أصلية، هي أيضا دالة أصلية للدالة اف صغيرة على المجال واحد زائد لا نهاية. بالطبع ماذا تلاحظون؟ لو كان نحسبوا المشتقة نتاع دالة جي في المجال واحد زائد ما لا نهاية، في المجال واحد زائد ما لا نهاية، عندنا من أجل كل إكس ينتمي إلى المجال واحد زائد لا نهاية، عندنا جي فتحة لإكس أيضا تساوي واحد على إكس ناقص واحد، واحد على إكس ناقص واحد، ومنه بالطبع ومنه جي دالة أصلية للدالة اف على المجال واحد زائد لا نهاية. واش نلاحظ؟ نلاحظ بأن الدالة تقدر تكون عندها ما لا نهاية من الدوال الأصلية، ما تقدر تكون عندها ما لا نهاية من الدوال الأصلية. إذا جي قلنا بلي اف دالة أصلية وجي دالة أصلية، هذا معناه أنهما دالتان أصليتان لنفس الدالة، دالتان أصليتان لنفس الدالة، وهذا يزيد يبين لنا علاه استعملنا النكرة عندما هضرنا على دالة أصلية. كنا نقول أن اف دالة أصلية، دالة أصلية، هذا معناه أن هناك دوال أصلية أخرى، دالة أصلية من بين ما لا نهاية من الدوال الأصلية. إذا الاستعمال النكرة هنا عنده مبرر، أن اف دالة أصلية وليست الدالة الأصلية. إذا هذا فيما يخص المثال الأول. المثال الثاني أثبت أن الدالة اف المعرفة على المجال المفتوح صفر زائد ما لا نهاية ب اف لإكس يساوي 2 على 3 إكس جذر إكس، 2 على 3 إكس جذر إكس هي دالة أصلية للدالة اف لإكس تساوي جذر إكس، تساوي جذر إكس. ربما معليش الدالة اف أو الدالة اف صغيرة هي الدالة المعرفة بالطبع على نفس المجال، على المجال صفر زائد لا نهاية، المعرفة على المجال صفر زائد ما لا نهاية. بالطبع الدالة اف مستمرة على المجال صفر زائد ما لا نهاية، ما كاش مشكل. إذا اف مستمرة على المجال صفر زائد لا نهاية، إذا فهي تقبل دالة أصلية، تقبل دالة أصلية على المجال صفر زائد ما لا نهاية. باه نبينو بلي الدالة اف كبيرة هي دالة أصلية للدالة اف صغيرة، لازم نبينو أنه من أجل كل إكس ينتمي إلى المجال صفر زائد ما لا نهاية اف فتحة لإكس كبيرة تساوي اف صغيرة لإكس. إذا واش راح نديرو؟ من أجل كل إكس ينتمي إلى المجال صفر زائد ما لا نهاية نحسبوا اف كبيرة فتحة لإكس يساوي بالطبع هذا جدار،
هذا جدا. كيف نشتق جدا؟ مشتق الجدا U في V، مشتق الجدا U في V هو مشتق الأول في الثاني زائد مشتق الثاني في الأول. احنا راح نعتبروا U هي 2 على 3 x و V هي جذر x. إذا F فتحة ب x تساوي مشتق الأول اللي هو 2 على 3 x هو 2 على 3 في الثاني معناها في جذر x زائد مشتق الثاني اللي هو مشتق جذر x هو ماذا؟ 1 على 2 جذر x هو 1 على 2 جذر x. إذا F فتحة ب x تساوي 2 على 3 جذر x زائد 2 على 3 x في 1 على 2 جذر x. بالطبع نقدروا مباشرة نختزلوا 2 مع 2 ونوجدوا 2 على 3 جذر x زائد x على جذر x. x على جذر x هي جذر x. لماذا؟ x على جذر x هي جذر x هو جذر x في جذر x لأن x موجب على جذر x نختزلوا ونوجدوا جذر x أو نضربوا أو ندخل المقام. إذا زائد ماذا؟ زائد جذر x على 3 عندهم نفس المقام 2 جذر x على 3 زائد جذر x على 3 نلقاو 3 جذر x على 3 معناها يساوي جذر x يساوي جذر x يساوي جذر x. إذا واش نستنتجو؟ إذا F دالة أصلية للدالة F صغيرة على المجال صفر زائد لا نهاية. صفر زائد لا نهاية. ثالثا أثبت أن الدالة F المعرفة على المجال صفر زائد لا نهاية ب F ل x تساوي ناقص 1 على n ناقص 1 x أس n ناقص 1 وناقص 1 على n ناقص 1 x أس ناقص n ناقص 1 هي دالة أصلية للدالة f صغيرة المعرفة على المجال صفر زائد لا نهاية ب f ل x يساوي 1 على x قوة n 1 على x قوة n. واش راح نديرو؟ راح بالطبع نتأكدوا من أن الدالة f صغيرة هي دالة أصلية هي دالة مستمرة على المجال صفر زائد ما لا نهاية بالفعل لأنها معرفة على المجال صفر زائد ما لا نهاية وهي دالة ناطقة. ربما نوضحوا بأن n عدد طبيعي هنا n عدد طبيعي n لا يساوي 1 بالطبع باش تكون معرفة n لا يساوي 1. إذا n عدد طبيعي غير معلوم لأن نعرفوا لدالة فاكتة و n لا يساوي 1. إذا الدالة f مستمرة فعلا على المجال صفر زائد ما لا نهاية إذا فهي تقبل دالة أصلية. الآن راح نحسبوا المشتقة تاع الدالة f ونشوفوا هل تساوي فعلا 1 على x قوة n. إذا f كبيرة فتحة ل x تساوي
مشتق ناقص واحد على ان ناقص واحد اكس هو ان ناقص واحد. بالطبع المشتق تاع البسط هو صفر مضروب في المقام صفر ناقص مشتق المقام في البسط. مشتق المقام في البسط ناقص مشتق المقام في البسط ناقص مشتق المقام في البسط. إذا اف فتحة لإكس يساوي إذا ناقص في الناقص بالطبع راح يمد لنا اف فتحة. إذا اف فتحة لإكس اف فتحة لإكس تساوي إذا مشتق البسط صفر في المقام هاك درنا صفر ناقص مع ناقص مع ناقص واحد تولي لنا زائد مشتق المقام اللي هو بالطبع ان ناقص واحد تولي مربع لان نهبطوا ان ناقص واحد نضربوها في ان ناقص واحد تولي ان ناقص واحد مربع في اكس هو ان ناقص 2 في اكس هو ان ناقص 2 على ان ناقص واحد لكل مربع اكس هو ان ناقص واحد لكل مربع بالطبع هذا يروح معه يبقى لنا اكس هو ان ناقص 2 على اكس هو نضربوا الأسين في بعضهم 2 ان ناقص 2 ويساوي حسب خواص الأسس 1 على اكس هو 2 ان ناقص 2 ناقص ان ناقص بين قوسين ان ناقص 2 عندما نحيو الأقواس تولي ناقص ان زائد 2 وموجود بالطبع 1 على اكس هو 2 ان ناقص 1 تمد لنا ان ناقص 2 زائد 2 تمد لنا صفر. اذا نلقاو اكس هو ان ونستنتجو اذا اف كبيره داله اصليه لداله اف صغيره على المجال صفر زائد ما لا نهايه. هذا اذا 3 امثله كيف نجاوبوا على سؤال زي هذا. وهذا السؤال عادة ما يطرح في البكالوريا على هذه حبيت باش نوضح 3 أمثلة. إذا أثبت أن الدالة اف كبيرة دالة أصلية للدالة اف صغيرة. هذا هو الجواب تاعها. ثانيا إذا نعديو الآن إلى الفقرة الثانية الدوال الأصلية. شوفوا هنا هضرنا على الدالة الأصلية الآن راح نهضروا على الدوال الأصلية في الجمع. لماذا؟ لأن شفنا في المثال الأول من أن الدالة ممكن تكون عندها أكثر من دالة أصلية. واش تقول الفقرة؟ إذا كانت جي دالة أصلية للدالة اف صغيرة على المجال إي فإن كل الدوال باستثناء اف كبيرة حيث اف كبيرة لإكس يساوي جي لإكس زائد سي حيث سي عدد حقيقي ثابت هي دوال أصلية للدالة اف هي أيضا دوال أصلية للدالة اف. إذا ممكن السؤال يقول عين دالة أصلية للدالة اف كبيرة ولا عين الدوال الأصلية للدالة اف صغيرة. إذا كان عندنا نعرفوا واحدة من الدوال الأصلية نقدروا نستنتجوا الدوال الأصلية الأخرى. إذا ثانيا في الفقرة الثانية راح نديروا أيضا أمثلة. إذا في الأمثلة هذه المثال الأول عين الدوال الأصلية للدالة اف صغيرة المعرفة على المجال صفر زائد ما لا نهاية ب اف اكس تساوي 2
زائد أو 2 على إكس قوة 3. 2 أو 1 مباشرة باش ما نصعبوش بالأمر، 1 على إكس قوة 3، 1 على إكس قوة 3. بالطبع احنا ماناش موالفين نبحثوا على دول أصلية، ولكن شفنا في المثال الثالث دالة أصلية تاع 1 على إكس قوة 1. 1 على إكس قوة 1 وبرهنا عليها باللي هي ناقص 1 على ان ناقص 1 قوة ان ناقص 1. وحدة من الدوال الأصلية هي ناقص 1 على ان ناقص 1 إكس قوة ان ناقص 1. وهنا الآن تاعنا هو 3. الآن تاعنا هو 3. إذا الدوال الأصلية واش راح تكون؟ احنا بالطبع اف دالة مستمرة على المجال صفر زائد ما لا نهاية لأنها معرفة وهي دالة ناقصة. اف دالة مستمرة على المجال صفر زائد ما لا نهاية، إذا تقبل دالة أصلية ودوالها الأصلية هي ودوالها الأصلية. هذه المرة رانا نهضروا على الدوال الأصلية، ودوالها الأصلية هي اف الدوال اف المعرفة على نفس المجال، بالطبع على المجال صفر زائد لا نهاية ب اف كبيرة لإكس تساوي واحدة من الدوال الأصلية اللي نعرفوها. حنا عندنا 1 على إكس قوة 3، معناها الآن تاعنا هو 3، وكنعوضوا الآن ب3 نوجدوا واحدة من الدوال الأصلية تاع الدالة اف صغيرة، معناها 3 ناقص 1 معناها 2، وإكس قوة 3 ناقص 1 معناها إكس قوة 2. إذا واحدة من الدوال الأصلية هي ناقص 1 على 2 إكس قوة 2، ولكن لازم نزيدو نضيفو ماذا؟ لأننا نبحثوا على كل الدوال الأصلية زائد السي، حيث السي عدد حقيقي ثابت. عدد حقيقي ثابت معناها مستقل عن المتغير إكس، مستقل عن المتغير إكس. إذا هذا فيما يخص الدوال الأصلية. هذا المثال الأول. راح نزيدو نديرو مثال ثاني. عين الدوال الأصلية للدالة اف صغيرة المعرفة على المجال صفر زائد ما لا نهاية ب اف لإكس يساوي إكس مربع ناقص 1 أو زائد 1 على ماذا؟ إكس مربع على إكس مربع. عين الدوال الأصلية للدالة اف المعرفة على المجال صفر زائد ما لا نهاية ب اف لإكس يساوي إكس مربع زائد 1 على إكس مربع. لاحظوا بلي هذه الدالة ما تشبهش كثيرا لهذه، ولكن باختزالها أو اختصارها ممكن نرجعوها من الشكل هذا، بمعنى أن اف لإكس تساوي إكس مربع على إكس مربع زائد 1 على إكس مربع. إكس مربع على إكس مربع زائد 1 على إكس مربع، ويساوي 1 زائد 1 على إكس مربع. 1 زائد 1 على إكس مربع. إذا نعرف الدالة الأصلية تاع 1 وين هي العبارة اللي عندما نشتقوها نلقاو 1. وين هي العبارة اللي عندما نشتقوها نلقاو 1. ثم وين هي العبارة اللي عندما نشتقوها نلقاو 1 على إكس مربع. نلقاو 1 على إكس مربع. بالطبع راح نستعملوا القاعدة هذه اللي شفناها في الفقرة
الماضية في المثال الثالث. إذا بالطبع ما هي العبارة اللي عندما نشتقوها نلقاو واحد؟ بالطبع هي إكس، مشتق إكس هو واحد. ما هي العبارة اللي عندما نشتقوها نلقاو واحد على إكس مربع؟ راح نستعملوا القاعدة هذه، لأن الآن تاعنا هو 2، عندما نعوضوا 2 ناقص واحد ولهنا بالطبع إكس. إذا واش راح نوجدوا؟ إذا الدوال الأصلية للدالة اف هي اف كبيرة لإكس تساوي إكس. لماذا إكس؟ لأننا عندما نشتقوا إكس نلقاو واحد. الدالة الأصلية تاع واحد على إكس مربع هي ناقص واحد على إكس، لأن 2 ناقص واحد 2 ناقص واحد. إذا ناقص واحد على إكس. وبالطبع لما نوحدوا المقامات نلقاو إكس مربع ناقص واحد على إكس، إكس مربع ناقص واحد على إكس. هذا إذا فيما يخص المثال الثاني. ربما نقدروا نهضروا على بعض الأمثلة الأخرى. لو كان نشوفوا ما هو المشتق تاع إكس مربع؟ ما هو المشتق تاع إكس مربع؟ عفوا، ما هو المشتق تاع إكس مربع؟ نلقاو بلي المشتق تاع إكس مربع هو 2 إكس. إذا الدالة الأصلية تاع 2 إكس هي إكس مربع. الدالة الأصلية تاع 2 إكس هي إكس مربع. ما هو إذا المشتق تاع إكس مربع على 2؟ ما هو المشتق تاع إكس مربع على 2؟ نعرفوه، هو ماذا؟ هو إكس. إذا الدالة الأصلية تاع إكس هي إكس مربع على 2. الدالة الأصلية تاع إكس هي إكس مربع على 2. نفس الشيء، ما هو المشتق تاع إكس قوة 3؟ هو 3 إكس مربع. إذا الدالة الأصلية تاع 3 إكس مربع هي إكس أس 3. الدالة الأصلية تاع إكس قوة 3، الدالة الأصلية تاع 3 إكس مربع هي إكس قوة 3. راح نستنتجوا من هنا بلي الدالة الأصلية تاع إكس مربع إذا هي إكس قوة 3 على 3. وبالطبع كل هكذا دواليك. ما هي الدالة الأصلية تاع إكس قوة 3؟ شوفوا، تاع إكس قوة 1 هي إكس مربع على 2، تاع إكس مربع هي إكس قوة 3 على 3. تاع إكس قوة 3 بالطبع راح تكون هي إكس قوة 4 على 4. إكس قوة 4 على 4. إكس قوة 4 على 4. هل من الممكن الآن نعموا هذه النتيجة بواسطة التخمين ثم نبرهن عليه باستعمال التعريف. هاي نهزوا الآن دالة أصلية أو الدوال الأصلية للدالة f حيث f لإكس تساوي إكس قوة n وn عدد طبيعي هي الدوال f المعرفة بf لإكس تساوي. حنا شفنا الدالة الأصلية تاع إكس قوة 1 هي إكس مربع على 2. الدالة الأصلية تاع إكس مربع هي إكس قوة 3 على 3. الدالة الأصلية تاع إكس قوة 3 هي إكس قوة 4 على 4. إذا الدالة الأصلية تاع إكس قوة n هي إكس قوة n زائد 1 على n زائد 1 بالطبع زائد سي، حيث سي عدد حقيقي غير معلوم. والآن هذا تخمين تاع الدالة الأصلية ممكن الآن نبرهنوا بلي فعلا هي دوال أصلية تاع الدالة اف. واش نديروا؟ نديروا المشتق تاع العدد هذا، وبالطبع
بسهوله نبينوا باللي المشتقه تاع الداله اف كبيره هي اف صغيره لاكس. معناها ان الدوال الاصليه تاع اف لاكس تساوي اكس قوه ان هي الدوال اف كبيره معرفه باف كبيره لاكس تساوي اكس قوه ان على ان زائد واحد بالطبع على ار، لان هذه الدوال هي دوال كثيره الحدود او وحيدات حد معرفه على ار، اذا هي مستمره على ار وتقبل دوال اصليه على ار. هذا اذا ما يخص الفقره الثانيه. الفقره الثانيه راح نعديو للفقره الثالثه. الفقره الثالثه تلاحظوا باللي هذا العنوان هو الداله الاصليه. الداله الاصليه شفنا اذا الناكره داله اصليه معناها وحده من بين مجموعه. من بعد شفنا الدوال الاصليه معناها كل الدوال الاصليه دون استثناء. ثم الان راح نتكلموا على داله اصليه الداله الاصليه وحده بعينها بالطبع من بين الاخرين. اذا كانت اف داله مستمره على المجال على المجال فان اف تقبل داله اصليه واحده فريده. على هذه استعملنا التعريف معرفه بالالف واللام. اذا هذه استعملنا المعرفه. إذا دالة اف تقبل دالة أصلية وحيدة اف كبيرة تحقق اف كبيرة لإكس صفر تساوي إكس صفر، حيث إكس صفر ينتمي إلى المجال إي. إذا كانت اف دالة مستمرة على المجال إي فإن اف صغيرة تقبل دالة أصلية وحيدة اف كبيرة تحقق اف كبيرة لإكس صفر تساوي إكس صفر، حيث إكس صفر ينتمي إلى إي. وراح نشوفوا هنا بعض الأمثلة. إذا أمثلة على الفقرة الثالثة. المثال الأول عين الدالة الأصلية للدالة اف صغيرة المعرفة على المجال أو على ار، المعرفة على ار ب اف اكس تساوي اكس مربع زائد أسية اكس مربع زائد أسية إكس، علما الدالة الأصلية جي نسميوها جي للدالة اف المعرفة على ا بإف لإكس تساوي إكس مربع زائد أسية إكس، علما أن اف كبيرة لصفر يساوي واحد. علما أن اف كبيرة للصفر يساوي واحد. أولا راح نبحثوا الساعة الدوال الأصلية، ومن بعد من بين هذه الدوال الأصلية راح نشوفوا وين اللي تحقق الشرط الثاني. إذا أول شيء راح نبحثوا على الدوال الأصلية تاع الدالة اف صغيرة، راح نجيبوهم بكل ومن بعد نخيروا من بينهم الدالة اللي تحقق هذه الخاصية، عفوا لا جي لأننا سميناها جي، علما أن جي صفر يساوي واحد. إذا الدوال الأصلية للدالة اف صغيرة على ار، بالطبع هذه الدالة هي
دالة مستمرة على R، إذا تقبل دالة أصلية على R هي إذا من الشكل جي لإكس تساوي ماذا؟ ما هي دالة تاع دالة أصلية تاع إكس مربع؟ ما هي دالة أصلية تاع إكس مربع؟ كنا شفنا بلي هي إكس قوة 3 على 3، وشفنا في الحالة العامة دالة أصلية تاع إكس قوة N هي إكس قوة N زائد 1 على N زائد 1. إذا دالة أصلية تاع إكس مربع، دالة أصلية تاع إكس مربع هي إكس قوة 3 على 3. ما هي دالة أصلية تاع أسية إكس؟ ما هي دالة أصلية تاع أسية إكس؟ هذه سهلة. ما هي العبارة اللي عندما نشتقوها نلقاو أسية إكس؟ ما هي العبارة اللي عندما نشتقوها نلقاو أسية إكس؟ طبعا اللي نعرفوها هي أسية إكس نفسها. إذا زائد أسية إكس زائد سي بالطبع، زائد سي حيث سي ينتمي إلى هذو كل الدوال الأصلية، ولكن دالة جيت محقق جي لي صفر يساوي 1، هذا شرط ابتدائي. ولكن إذا جي لي صفر يساوي 1 منه عندما نعوض إكس بصفر، عندما نعوض إكس بصفر واش راح نوجدوا؟ راح نوجدوا باللي صفر زائد أسية صفر زائد سي يساوي 1، ولكن أسية صفر تساوي 1، إذا سي يساوي بالطبع 1 ناقص 1 ويساوي صفر. إذا نوجدوا بأن سي يساوي صفر، ومنه راح نلقاو الدالة الأصلية. الدالة الأصلية للدالة اف على المجال اف هي جي التي ترفق إلى إكس. جي لإكس تساوي نعوض سي بصفر إكس قوة 3 على 3 زائد أسية إكس. إكس قوة 3 على 3 زائد أسية إكس زائد أسية إكس. زائد إكس زائد أسية إكس. هذا فيما يخص إذا المثال الأول. المثال الثاني، المثال الثاني عين الدالة الأصلية للدالة F المعرفة على R ب F لإكس تساوي 5 ناقص 1 على إكس مربع زائد الآن المعرفة عفوا على المجال 2 زائد لا نهاية، 2 زائد لا نهاية زائد الآن إكس عفوا زائد 1 على إكس ناقص 2 زائد 1 على إكس ناقص 2. عين الدالة الأصلية جي للدالة اف المعرفة على المجال 2 زائد ما لا نهاية ب اف اكس تساوي 5 ناقص 1 على اكس مربع زائد 1 على اكس ناقص 2. علما أن جي لثلاثة، علما أن جي لثلاثة يساوي صفر، جي لثلاثة يساوي صفر. إذا بالطبع هذه الدالة هي دالة ناطقة معرفة على المجال 2 زائد ما لا نهاية، إذا تقبل دالة أصلية. إذا اف مستمرة على المجال 2 زائد ما لا نهاية، وتقبل دالة أصلية
على المجال 2 زائد ما لا نهاية ودوالها الأصلية هي اف كبيرة لإكس ولا جي التي ترفق بكل إكس جي لإكس تساوي ما هي العبارة اللي عندما نشتقوها نلقاو 5 ما هي العبارة اللي عندما نشتقوها نلقاو 5 واضحة هذه بالطبع هي 5 إكس ما هي العبارة اللي عندما نشتقوها نلقاو 5 هي 5 إكس كنا شفنا من قبل ناقص بالطبع شفنا من قبل دالة أصلية تاع 1 على إكس هو ان حيث ان عدد طبيعي غير معدوم يختلف عن الواحد ان عدد طبيعي غير معدوم لا يساوي الواحد شفنا بلي الدالة الأصلية تاعها هي ناقص 1 على ان ناقص 1 إكس هو ان ناقص 1 وناقص 1 على ان ناقص 1 إكس هو ان ناقص 1 إذا ناقص مع الناقص هذا راح يمد لنا بالطبع زائد 1 على 2 ناقص 1 معناها 1 إذا 1 على إكس زائد 1 على إكس زائد وش هي دالة أصلية تاع 1 على إكس ناقص 2 وش هي دالة أصلية تاع 1 على إكس ناقص 2 أول شيء راح نتفكروا ما هي المشتقة تاع لوغاريتم إكس ما هي مشتقة لوغاريتم إكس بالطبع المجال صفر زائد ما لا نهاية ما هي مشتقة لوغاريتم إكس هي 1 على إكس ما هو مشتق لوغاريتم إكس ناقص ألفا عموما ما هو مشتق لوغاريتم إكس ناقص ألفا عموما ولا إكس زائد ألفا إذا هو 1 على إكس ناقص ألفا بالطبع في المجال ألفا زائد ما لا نهاية إذا واش نستنتجوا بلي دالة أصلية تاع 1 على إكس هي لوغاريتم إكس دالة أصلية تاع 1 على إكس هي لوغاريتم إكس دالة أصلية تاع 1 على إكس ناقص ألفا دالة أصلية تاع 1 على إكس ناقص ألفا هي لوغاريتم إكس ناقص ألفا دالة أصلية تاع 1 على إكس ناقص ألفا هي لوغاريتم إكس ناقص ألفا إذا الدالة أصلية تاع 1 على إكس ناقص 2 1 على إكس ناقص 2 هي ماذا؟ هي لوغاريتم إكس ناقص 2 لماذا؟ لأننا إذا كان اشتقينا لوغاريتم إكس ناقص 2 نوجد 1 على إكس ناقص 2 بالطبع زائد سي حيث السي عدد حقيقي ثابت وبالطبع هذه الدالة تحقق هذه الخاصية جي ل3 يساوي 0 جي ل3 يساوي 0 إذا ولكن جي ل3 يساوي 0 إذا واش نستنتج؟ راح نعوض هنا إكس ب3 ونقول باللي النتيجة لازم تساوي 0 عندي 5 في 3 15 زائد 1 على 3 زائد لوغاريتم 1 3 ناقص 2 1 زائد سي يساوي 0 بالطبع لوغاريتم 1 يساوي 0 و15 زائد 1 على 3 معناها 46 على 3 15 في 3 45 زائد 1 46 إذا نوجدوا باللي سي يساوي ناقص 46 على 3 ناقص 46 على 3 ومنه الدالة الأصلية المطلوبة الدالة الأصلية جي معرفة ب جي لإكس تساوي إذا 5 إكس زائد 1 على إكس ناقص 46 على 3 ناقص 46 عفوا زائد لوغاريتم إكس ناقص 2 5 إكس زائد 1 على إكس زائد لوغاريتم إكس ناقص 2 ثم ناقص 46 على 3 ناقص 46 على 3 إذا هذا فيما يخص هذا المثال
المثال عفوا قبل ما نكملوا في الأمثلة ربما نتكلموا شوية على الخواص، نتكلموا شوية على الخواص اللي هي الفقرة الرابعة تاعنا. إذا الخواص الخاصية الأولى إذا كانت اف دالة أصلية للدالة اف على المجال إي ولمدا عدد حقيقي غير معلوم، فإن لمدا اف دالة أصلية للدالة لمدا اف صغيرة على المجال إي. فكان عندنا نعرفوا دالة أصلية تاع الدالة اف صغيرة أو دالة أصلية تاع عدد حقيقي مضروب في اف عفوا الدالة الأصلية تاع عدد حقيقي مضروب في اف صغيرة هو نفس العدد الحقيقي مضروب في اف كبير. إذا كانت اف كبيرة الدالة الأصلية للدالة اف صغيرة على المجال إي ولمدا ينتمي إلى غير نجمة، فإن لمدا اف كبيرة دالة أصلية للدالة لمدا اف صغيرة على المجال إي. معنى ذلك إذا أمثلة كمثال الأول دالة أصلية للدالة اف المعرفة بإف لإكس تساوي 5 على إكس، 5 على إكس على المجال صفر زائد ما لا نهاية، هي بالطبع 5 على إكس هي 5 في 1 على إكس، هي 5 في 1 على إكس. 5 احنا نعرفوا بلي الدالة الأصلية تاع 1 على إكس هي لوغاريتم إكس، الدالة الأصلية تاع 1 على إكس هي لوغاريتم إكس. إذا الدالة الأصلية تاع 5 على إكس هي 5 لوغاريتم إكس. دونك هذه الدالة الأصلية للدالة اف صغيرة على المجال صفر زائد ما لا نهاية هي الدالة اف حيث اف لإكس تساوي هذه نعاودو هي 5 في 1 على إكس. الدالة الأصلية تاع 1 على إكس هي لوغاريتم إكس لأن مشتق لوغاريتم إكس هو 1 على إكس. إذا الدالة الأصلية تاع 5 في 1 على إكس هي 5 لوغاريتم إكس. هذا كمثال على هذا كمثال بس. إذا كانت اف واحد دالة أصلية للدالة اف صغيرة 1 و اف 2 دالة أصلية للدالة اف 2 على المجال إي، فإن اف 1 زائد اف 2 دالة أصلية للدالة اف صغيرة 1 زائد اف صغيرة 2 على المجال إي. بالطبع هنا المقصود بأنه هو المجموع الجبري، يعني زائد أو ناقص، زائد أو ناقص. إذا كان اف 1 دالة أصلية للدالة اف صغيرة 1 و اف 2 اف كبيرة 2 دالة أصلية للدالة اف صغيرة 2 على المجال إي، فإن اف 1 زائد اف 2 دالة أصلية للدالة اف صغيرة 1 زائد اف صغيرة 2 على المجال إي، و اف 1 كبيرة ناقص اف 2 كبيرة دالة أصلية للدالة اف 1 صغيرة ناقص اف 2 صغيرة على المجال إي. وكنا يعني في الحقيقة استعملنا هذه الخاصية من قبل، كنا استعملنا الخاصيتين من قبل. إذا لو كان يطلب منا يقول لنا عين الدوال الأصلية للدالة اف المعرفة على المجال صفر عفوا على المجال على اف ب اف لإكس تساوي إكس مربع ناقص 3 إكس زائد 4 زائد 4. واش راح نقولوا؟ راح نقولوا بما الدالة اف هي دالة كثيرة حدود، إذا هي مستمرة على اف وتقبل دالة أصلية. إذا اف مستمرة على اف وتقبل دالة أصلية على اف، ودوالها الأصلية المطلوب الدوال الأصلية، ودوالها الأصلية هي اف كبيرة
اف كبيره لاكس تساوي ما هي الداله الاصليه تاع اكس مربع. نعاود نذكروا قلنا بان الداله الاصليه تاع اكس قوه ان، الداله الاصليه تاع اكس قوه ان هي اكس هو ان زائد واحد على ان زائد واحد، هي اكس قوه ان زائد واحد على ان زائد واحد. اذا الداله الاصليه تاع اكس مربع بتطبيق القاعده هي اكس قوه 3 على 3. ثم الداله الاصليه تاع اكس، الداله الاصليه تاع اكس عندما نطبق نفس القاعده نوجد اكس مربع على 2، ولكن هذه مضروبه في ناقص 3، ناقص 3 في اكس، ناقص 3 في اكس. نطبقوا الخاصيه الاولى، اذا الداله الاصليه تاعها هي ناقص 3 في اكس مربع على 2، ناقص 3 في اكس مربع على 2 اللي هي الداله الاصليه تاع اكس. اذا ناقص 3 على 2 اكس مربع، ناقص 3 على 2 اكس مربع، لان الداله الاصليه تاع اكس هي اكس مربع على 2 زائد 4 اكس، زائد 4 اكس، لان الداله الاصليه تاع 4 او ما هي الداله اللي عندما نشتقوها نلقاو 4، ما هي الداله اللي عندما نشتقوها نلقاو 4 هي 4 اكس. وما دام حنا نبحثوا على الدوال الاصليه اذا زائد سي، زائد سي. فوالا هذا فيما يخص الخواص. الان راح نشوفوا الدوال الاصليه لبعض الدول المألوفه، راح نشوفوا الدوال الاصليه لبعض الدول المألوفه. احنا شفنا من قبل بعض الدول الاصليه، ولكن هذه المره راح نطرقوا للدول الاصليه لبعض الدول المألوفه معا. الدول الأصلية لبعض الدول المألوفة راح نشوفوا دول مرجعية ودول المركبة، دول المرجعية ومن بعد الدول المركبة. إذا لازم نفرقوا ما بيناتهم، لازم نفرقوا ما بيناتهم. حنا الآن الجدول اللي يهمنا الآن هو هذا الجدول، هذا هو الجدول اللي يهمنا الآن، هذا هو الجدول اللي يهمنا الآن تاع الدول المرجعية، تاع الدول المرجعية. إذا الدالة الأصلية تاع عدد ثابت A، يعني اف تاع دالة ثابتة اف اكس تساوي A، حيث A عدد حقيقي ثابت هي اف اكس تساوي AX، اف اكس تساوي AX. عفوا هنا فقط نحيو التعريف، نحيو ماهيش معرفة وإنما هي دالة أصلية، دالة أصلية ماشي. إذا دالة أصلية وليست الدالة الأصلية، وهنا نفس الشيء هي دالة أصلية وليست الدالة الأصلية. إذا هذه دالة أصلية وليست دالة وليست الدالة الأصلية. إذا اف اكس تساوي A، دالة أصلية هي اف اكس تساوي AX. مثلا شفنا الدالة الأصلية تاع 4 هي 4x، الدالة الأصلية تاع 4 هي 4x. ثم الدالة الأصلية تاع x قوة n كنا شفناها، الدالة الأصلية تاع x قوة n هي x قوة n زائد 1 على n زائد 1، x قوة n زائد 1 على n زائد 1. الآن ممكن نتساءلوا وشكون اللي يقول لنا باللي فعلا هذه الدالة الأصلية تاع الدالة f؟ وشكون اللي يقول لنا هو التعريف الأول اللي درناه في الدرس، هو أنني نعاود نشتق هذه نوجد هذه، نعاود نشتق هذه نلقى هذه. طبعا الآن عندنا الدالة الأصلية تاع 1 على x قوة n، اف اكس يساوي 1 على x قوة n، n لا يساوي 1 و n عدد طبيعي غير معلوم، n لا يساوي 1 و n عدد طبيعي غير معلوم، هو ناقص 1 على n ناقص 1 x قوة n ناقص 1. هذه كنا شفناها قبل
وبرهنا عليها باللي الداله الاصليه تاع 1 على اكس قوه ان هي ناقص 1 على ان ناقص 1 اكس قوه ان ناقص 1. إذا كان تذكروش سقينا هذا وبينا بلي نتيجته هي 1 على اكس قوه ان. اذا الداله اصليه تاع 1 على اكس قوه ان، داله اصليه تاع 1 على اكس قوه ان هي ناقص 1 على ان ناقص 1 اكس قوه ان ناقص 1. الو بالطبع ممكن تقولوا لي يكفي بالك باش نعرفوا هذه فقط، نعرفوا القاعده الاولى فقط ونعتبروا ان عدد صحيح، ومن بعد اذا كان هنا عندي 1 على اكس قوه ناقص 2 1 على اكس قوه 2 نرجعوا اكس قوه ناقص 2 ونطبق القاعده الاولى، ومن بعد نولي نرجعوا كما كان. حنا باش ربما ما نديروش اخطاء تاع لازم الساعه نكتبوا على شكل اكس قوه ان ونلقى داله اصليه ومن بعد نرجعوا على شكل اكس قوه 1 على اكس قوه ان، ممكن ندير اخطاء، وهذه نقدر نولف بها بسهوله مع التدرب مع التمارين، نولف هذه الخاصيه بسهوله. إذا الدالة الأصلية تاع 1 على إكس قوة ان هي ناقص 1 على إكس قوة ان ناقص 1 في إكس قوة ان ناقص 1. الدالة الأصلية تاع جذر إكس كنا أيضا برهنا عليها، إذا كان تذكروا كنا برهنا على الدالة الأصلية تاع جذر إكس وقلنا بلي الدالة الأصلية تاع جذر إكس هي 2 على 3 إكس جذر إكس، إكس جذر إكس. الدالة الأصلية تاع جذر إكس هي 2 على 3 إكس جذر إكس، وكنا شقينا 2 على 3 إكس جذر إكس في الأمثلة السابقة وبينا باللي نتيجتها تساوي جذر إكس. الآن الدالة الأصلية تاع 1 على جذر إكس، الدالة الأصلية تاع 1 على جذر إكس لأن موش ان هنا لازم إكس أكبر من الصفر، وهنا أيضا إكس أكبر أو يساوي الصفر، إكس أكبر أو يساوي الصفر. الدالة الأصلية تاع 1 على جذر إكس هي 2 جذر إكس. هذه سهلة. لماذا؟ لأن لو كان نشتقوا 2 جذر إكس، لو كان نشتقوا 2 جذر إكس المشتقة تاعها هي بالطبع 2. ما هو مشتق جذر إكس؟ هو 1 على 2 جذر إكس، نختزلوا 2 مع 2 نلقاو 1 على جذر إكس. إذا الدالة الأصلية تاع 1 على جذر إكس هي 2 جذر إكس. إذا نزيد نعاود، إذا كان حبيت نتأكد من أن فعلا هذه الدوال الأصلية تاع الدوال اللي على اليمين لازم نشتق، نهز هذه نشتقها ونوجدها، وهذا تدريب آخر على الاشتقاقية، وهذا تدريب آخر على الاشتقاقية. نتابعوا إذا في الدوال المرجعية. نتابعوا في الدوال المرجعية. تابعوا دائما في الدوال المرجعية. دالة أصلية تاع 1 على إكس، دالة أصلية تاع 1 على إكس هي لوغاريتم القيمة المطلقة لإكس، لوغاريتم القيمة المطلقة لإكس حسب إشارة إكس. إذا كان عند إكس موجب تماما دالة أصلية، يعني إذا كان عندنا في المجال صفر زائد ما لا نهاية دالة أصلية هي لوغاريتم إكس، وإذا كان عندنا في المجال ناقص ما لا نهاية صفر دالة أصلية هي اللوغاريتم ناقص إكس. دونك نعاود، إذا كان إكس ينتمي إلى المجال صفر زائد ما لا نهاية الدالة الأصلية نتاع 1 على إكس هي لوغاريتم إكس، وإذا كان إكس ينتمي إلى المجال ناقص ما لا نهاية صفر 1 على إكس الدالة الأصلية تاعو هي لوغاريتم
ناقص إكس. إذا حذري الدالة هذه ما تقبلش دالة أصلية على مجالات وين الدالة ماهيش مستمرة. يعني مثلا ما تقبلش دالة أصلية على المجال ناقص واحد أو ناقص واحد صفر اتحاد واحد اتحاد صفر واحد. إذا في المجال صفر زائد ما لا نهاية دالة أصلية هي لوغاريتم إكس. في المجال ناقص ما لا نهاية صفر دالة أصلية هي لوغاريتم ناقص إكس. الآن في دالة أصلية تاع أسية إكس هي أسية إكس. لماذا؟ لأن مشتق أسية إكس هو أسية إكس. دالة أصلية تاع كوسينوس إكس هي سينوس إكس. لماذا؟ لأن مشتق سينوس إكس هو كوسينوس إكس. دالة أصلية تاع سينوس إكس هي ناقص كوسينوس إكس. لماذا؟ لأن مشتق كوسينوس إكس هو ناقص سينوس إكس. مسبوق بالناقص يولي سينوس إكس. الآن دالة أصلية تاع لوغاريتم إكس هي إكس لوغاريتم إكس ناقص إكس. هي إكس لوغاريتم إكس ناقص إكس. كون نشتقوا إكس لوغاريتم إكس ناقص إكس بالطبع راح نوجدوا لوغاريتم إكس وراح نجربوا هذه نشتقوا إكس لوغاريتم إكس ناقص إكس. إذا كان اعتبرنا بلي اف لإكس تساوي إكس لوغاريتم إكس ناقص إكس مشتقها اف فتحة لإكس هذا جدة مشتق الجدة مشتق الأول في الثاني زائد المشتق الثاني في الأول. ما هو مشتق إكس؟ هو واحد في الثاني هو لوغاريتم إكس زائد إكس في مشتق لوغاريتم إكس اللي هو واحد على إكس ناقص مشتق إكس يعني ناقص واحد. إذا نوجد فينالمون لوغاريتم إكس زائد إكس في واحد على إكس هو واحد ناقص واحد. إذا نوجد أخيرا لوغاريتم إكس. إذا ما هي الدالة الأصلية تاع لوغاريتم إكس؟ هي إكس لوغاريتم إكس ناقص إكس. هي إكس لوغاريتم إكس ناقص إكس. طبعا هنا إكس أكبر تماما من الصفر. الآن ما هي دالة أصلية تاع لوغاريتم إكس على إكس؟ ما هي الدالة الأصلية تاع لوغاريتم إكس على إكس؟ هي واحد على 2 لوغاريتم إكس بكل مربع. هذه الثانية نتأكدوا منها. إذا عندنا اف لإكس يساوي واحد على 2 لوغاريتم إكس لكل مربع. هذه راح نشتقوها. إذا واش نوجدوا واحد على 2 في مشتق لوغاريتم إكس لكل مربع مشتق أو مربع اللي هي دالة مركبة هو 2 أو فتحة في أو. مشتق أو مربع هو 2 أو فتحة في أو. إذا 2 مشتق لوغاريتم إكس هو واحد على إكس ومشتق في لوغاريتم إكس بالطبع 2 نختزلوها مع 2 يبقى لنا لوغاريتم إكس على إكس. إذا ما هي الدالة الأصلية تاع لوغاريتم إكس على إكس؟ هي واحد على 2 في لوغاريتم إكس بكل مربع. لوغاريتم إكس بكل مربع. ما هي الدالة الأصلية تاع واحد على إكس لوغاريتم إكس؟ ما هي الدالة الأصلية تاع إكس لوغاريتم إكس؟ اف لي إكس تاع واحد على إكس لوغاريتم إكس هي لوغاريتم القيمة المطلقة للوغاريتم إكس. لوغاريتم القيمة المطلقة لإكس حنا راح نجربوها من أجل إكس أكبر تماما من الواحد. من أجل إكس أكبر تماما من الواحد بالطبع راح تكون اف لي إكس تاعنا هي لوغاريتم إكس. لوغاريتم إكس وكنديروا المشتقة تاعها. واش راح نوجدوا؟ مشتق لوغاريتم أو. مشتق لوغاريتم أو نزيدو نعاودو نذكرو به هو أو فتحة على أو. دونك مشتق لوغاريتم إكس هو مشتق لوغاريتم إكس هكذا على لوغاريتم إكس ويساوي مشتق لوغاريتم إكس هو واحد على إكس على لوغاريتم إكس ويساوي واحد على إكس لوغاريتم إكس
وهو اللي كنا هضرنا عليه. الوغ مشتق واحد على كوسينوس مربع اكس، عفوا الداله الاصليه تاع واحد على كوسينوس مربع اكس هي طنجونت اكس، ومشتق والداله الاصليه تاع اكس جذر اكس هي 2 على 5 اكس مربع جذر اكس. تقدروا تاكدوا منهم هادو في زوج، يعني ديروا المشتقه تاع هذه توجدوا 1 على اكس كوسينوس مربع اكس، والمشتقه تاع 2 على 5 اكس مربع جذر اكس نوجدوا اكس جذر اكس، اكس جذر اكس. ان شاء الله رانا نطبقوا الى الدوال الاصليه للدوال المركبه، ونديروا بالطبع تمارين على هذا، تمارين على الدوال المرجعيه.